Peut-être. نقول لهم c'est la bonne، نقول لهم c'est la bonne. Peut-être ناصر عاشها كريم. Il y a des signes ناصر، il y a des signes. بصح بالك tu portes le maillot algérien و tu le défends زعما à l'extérieur، حاجة ما تقدرش t'imaginer، incroyable. ما هكذا نهضروا. تلبس تريكو روح لكاش بلاد. اللي هي. اما تسمع l'hymne national يا خو، تدخل vraiment guerrier، ماشي سهله، surtout تلعب ماتش. زعما عنده، خلينا تلعب des matchs هكذا، بصح un match وين des matchs importants، اقسم بالله العلي العظيم غير سيدي تدخل gladiateur من بعد c'est terrain، تدخل بهذاك. تلعب tournoi برك، تلعب tournoi. تدخل بالحماس هذاك يا اخو. انا dommage بالك ما عطاوليش la chance نلعب les coupes d'Afrique اللي قبل لا. كسروك فاروق بقاي. Non، ما عطاوليش la chance، خليها على ربي، بصح drapeau لا غير حاجة يا. شفت، والناس زيادة على هذا، والناس اللي عايشين فاروق بالقايد. الناس اللي عايشين في drapeau حاجة tellement حاجة يعني. ما تفكيناش كاع. وان شاء الله دموعك فاروق بالقايد، ان شاء الله دموعك، ان شاء الله دموع في فاروق بالقايد ودموعنا كاع لما نشوف le drapeau algérien، لازم ان شاء الله تكون ان شاء الله ترجع دموع فرحه. ان شاء الله توصل الصورة. ان شاء الله تكون دموع فرحه ان شاء الله للجزائر وللمنتخب الوطني في نهاية هذا الكان. راح نتوقف مرة ثانية.